Salam alaikum, salam alaikum حبيبنا صحابنا. J'espère تكونوا كاع en forme و كاع bien. اليوم جينا نهضروا على سوجي مليح بزاف بور لي جون لي حابين يديروا دي بروجي يديروا كيما نقولوا لو بروجي تاعهم بيرسونيل وما عندهمش لو فون، c'est-à-dire que لازم باه يديروا لي بروجي تاعهم. دونك لازمهم يتجهوا للوكالة الوطنية لدعم تشغيل الشباب اللي هي مونساج بوغ باه يطرحوا المشاريع تاعهم و مونساج دعمهم بوغ فاغ c'est-à-dire لو بروجي هذا. اليوم في لا فيديو هادي جو في مونطري كومون فاغ تسجيل ولا انسكريبسيون في لو سيت اوفيسيال باسكو افون دو كومونسي لا بروسيدور في لونساج يديمونديو لكم اون انسكريبسيون اون لين c'est-à-dire في الانترنت باه ديروها. دونك اليوم حنات لكم كومون فاغ هادي الانسكريبسيون، كيفاش ديروا التسجيل هذا بيان سور اون ديتاي كيما العاده. و فوالا ما تنساوش افون دو كومونسي لا فيديو هادي ما تنساوش تابونيو في لاشين، ديروا لايك وتفعلوا الجرس على يوصلكم ديما جديد تاع لاشين تاعي. ما تنساوش تضربوا طلا في لاشين، كاينين دي فيديو ملاح بزاف تو سكي كونسيرن لو فيزا لا بابراس اي تو تلقاوها في لو سيت تاعي. دونك ما تنساوش ابونيو درك بعد افون دو كومونسي، ابونيو في لاشين وديروا لايك الواحد. بون لا بروميير ايتاب بيان سور لا بروميير ايتاب نبداو نحطو هنايا نديرو نكتبو اونساج نتكاو اونطري حيجينا لو بروميير سيت هذا onsage.org.dz نكليكيو فيه نكليكيو فيه تجينا هادي انسكريبسيون اون لين نكليكيو فيها نستناو شويه انسكريبسيون اون لين ومن بعد نديرو كومونسي اللي هادي هي كومونسي ومن بعد نديرو انسكريبسيون اون لين اللي هادي هي بون بيان سور في الانسكريبسيون هادي كاينين 6 ايتاب. كاين لو جيرون، كاين انتربريز اسوسيي ايكيبمون اميناجمون بلان. هادو هنكسبليكيوهم اون ديتاي كي نديرو في الانسكريبسيون. لو جيرون نبداو بلا بروميير ايتاب. لو جيرون بون يديموندي عليك هذا لا بروميير ايتاب يديموندي عليك رقم التعريف الوطني اللي تلقاوه في لاكارت بيومتريك ولا في الباسبور تحت التصويره غوش 6 7 8 9 10. بون pour 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 انا je vais mettre n'importe quel numéro. هنا لو نو نحطو النقمه تاعنا ومن بعد نروحو لو برينون نحطو الاسم ومن بعد هنا يديموندي الجونغ اللي حط لي يكون طفلة تحط فام واللي يكون اون تحط واللي يكون راجل يحط اون. فوالا هنا فيس دو نكتبو باغ اكزومبل اسم الاب اي دو. هنا يقولك لا مير نكتبو باغ اكزومبل فلانة بن فلانة. فوالا ومن بعد نروحو لا دات دو نيسونس. انا جو في ماتر اون دات هكاك 08. هادي لا دات دو نيسونس تاعكم. على باليش انا لا دات دو نيسونس نيمبورت كيل دات نكتبو هكا باغ اكزومبل ونخيرو مارس ونخيرو لو 12. فوالا هنا يقولك doit être supérieur à 19.
19. بون من حبيب نحطو لا دات دو نيسونس، ومن بعد نروحو لاكت دو نيسونس. لاكت دو نيسونس هو الرقم، رقم شهادة الميلاد. شهادة الميلاد نحطو باغ اكزومبل 12/4/7. ليو دو نيسونس لي هو وين زدتو هنا جفي ماتخ قسطنطين. هادي لا كومين البلدية، نحطو باغ اكزومبل خروب ولا اسونسيال. ادريس بيرسونيل تحطو لادريس تاعكم بيرسونيل لي هو العنوان الشخصي. العنوان الشخصي هنا نتوما بيان سور هنايا تحطو العنوان كامل. انا جو في ماتر قسطنطين قسطنطين قسطنطين. ليميل بيان سور تحطو ليميل تاعكم. هذا ليميل تري امبورطون باسكو من بعد يبعثولكم فيها لا فاليداسيون تاع لا فاليداسيون تاع الانسكريبسيون تاعكم، باسكو كي تخلصوا لازم تفاليديو الانسكريبسيون تاعكم. هنا نكتبو مودرس ايميل تاعنا gmail.com. ابخي لو تيليفون نحطو نيمبورط كال لو تيليفون تاعنا بيان سور 34 34 34. هاديك تروحو لاجونس تاع لانام. كاين واحد يعطيك تروحو تسجلو باغ اكزومبل بوغ لومبلوا ولا يعطيوكم ليسونسيال واحد لو شيفر هكا في الطالب وثيقة الطالب العمل هاديك تلقاو فيها واحد لو شيفر من فوق تكتبو فيها الواحد. هنا يقولك لو نيفو دانستركسيون، اسكو راك يونيفرسيتار سيتادير راك جامعي ولا قريت في سونطر عندك فورماسيون بروفيسيونيل ولا اوتر لا عندك ان اوتر ديبلوم تسمى ما قريتش في سونطر ولا ما قريتش في الجامعة تحط اوتر. بون بور لي زونيفرسيتار هنا تحط الانتيتولي واش عندك كوم ديبلوم. نحطو باغ اكزومبل ليسونس en ماناجمنت اكزومبل. كل واحد يحط لو ديبلوم تاعو. لا قبل الاصلي هنايا دخلنا لي زانفورماسيون دخلنا لي زانفورماسيون بالفرنسي، دونك ندخلوهم بالعربية. اللقب الاصلي نكتبو هكا بيان سور. نتوما تدخلو اللقب الاسم هادي ابن تكتبو باغ اكزومبل اسم الاب تاعكم. حنا الفوق كتبنا عمار، كتبنا عمرك و فلان بن فلان. فوالا العنوان الشخصي كيما قلتلكم نتوما تكتبو العنوان الشخصي تاعكم اون ديتاي. انا نكتب جوست وحده ونديرو سويفون. هنا يعطيك لا ليست تاع لي زيغور. هنا يقولك رانا نشوفو دابور واش كاين كوم ليست ديغور. كاين غير هادي العنوان قالك لازم يفوت على الاقل قسنطينة. نكتبو باغ اكزومبل المدينة الجديدة. فوالا ونتكاو سويفون. هنا يقولك doit contenir 18 chiffres. هذا لو نيميرو هذا. دونك هنايا حنا حطينا 9. يقولك لازم يكون فيه 18 رقم. بيان سور نتوما تحطو لو نيميرو تاعكم. كوم انا ما عنديش نيميرو 3 4 5 6 7 وهنايا نديرو 1 بيان سور. نتوما هنايا تحطو كيما نقولو
النيميرو ديدونتيفيكاسيون ناسيونال اللي هو رقم التعريف الوطني، تلقاوه في لاكارت ناسيونال ولا في ولا في الباسبور قلتلكم تحت التصويرة اغوش. بون هنا حبابنا صحابنا فتنا ليطاب الاولى يقولك فوزالي غوسيفوار ان اس ام اس سور سو نيميرو، يعني قالكم بلي حيجيكم ان ميساج في النيميرو اللي حطيناه، حنا حطينا النيميرو هكاك برك. دونك نتكاو اوكي. دركا نجيو لا دوزيام ايتاب. لا دوزيام ايتاب اللي هي لونتربريز لا عدت باغ اكزومبل ندير ان ستاتيو فيزيك تحط اسمك، لونتربريز اللي هي باسمك فنان بن فنان. لا عدت عندك هادي ثانيا عنوان الشخصية التجاري. لا عد ديجا عندك اللوكال ولا كريت ان لوكال تحط لادغاس تاع اللوكال تاعك، ولا ما كريتش خليها فيد ماشي مشكل. احنا الولاية نحطو لا ولاية تاعنا قسطنطين هادي لا كومون هي البلدية. لي سيكتور داكتيفيتي تحوسو على لي سيكتور داكتيفيتي تاعكم، واش من دومين راكم فيه، كيما هنا افير ايموبيليي، اغريكولتور اي باش هادي الزراعة والصيد. هنا سا ديبون لو بروجي تاعكم واش من دومين راهو فيه. لا عدتو باغ اكزومبل حديرو ان ريستورون تكتبلو اوتيل ريستورون اي كافي نيمبورط. حنايا بوغ فيغ ان اكزومبل نديرو ديراكتومون ريستورون اكتيفيتي باغ اكزومبل نديرو فاست فود، ريستوراسيون رابيد فاست فود. هاي خرجت هنا يقولك لا ملقيتش اكتيفيتي تاعك في لا ليست هادي اللي قلنا لي سيكتور داكتيفيتي، تكليكي هنا وتحطها تسيزيها، سيتادير لاكتيفيتي تسيزيها هنا مانيوالمون. دونك حنا نديكوشيو كوم لقينا لاكتيفيتي تاعنا. هنايا نروحو للمود دو فينونسمون. لو مود دو فينونسمون اللي عاد لا فاكتور اللي عندك نوطون كو باه تعمرو لو بروفيل هذا لازمكم حوايج. نوطون كو حبابنا صحابنا باه ديرو لانسكريبسيون هادي لازم يكون عندكم برومييرمون لو نيميرو تاع لاكت دو نيسونس اللي هو رقم شهادة الميلاد. تكون عندكم نيميرو تاع لاكارت اللي هو تاع رقم التعريف الوطني. تكون عندكم رقم تاع لانام. تكون عندكم لا فاكتور اللي هي تجيبوها من عند فورنيسور، لازم يكون لو فورنيسور اغريي من عند لونساج. وتكون عندكم لاسيونس تاع لو ماتيريال اللي حديروها، اون فاكتور بروفورما ديروها عند نيمبورط كال اسيونس، تديرو لا فاكتور يديرلكم ان بري بروفورما على كنتكم تديو لا فاكتور تاعكم عند نيمبورط كال واحد اسيرونس يديرلكم اون فاكتور بروفورما داسيرونس على لو ماتيريال اللي جبتوه. دونك اون فوا تكون عندكم هادو لي زيليمون تكون عندكم اون فوتو هي الحاجه الاخرى. اون فوا تكون عندكم هادو لي زانفورماسيون كامل نجيو لو مود دو فينونسمون. لو مود دو فينونسمون لا فاكتور تاعك بها بلاسيونس بلو فون دو رولمون، تسمى لو كو تاع لو بروجي تاعك ديباس با لي 500 مليون. لو مود دو فينونسمون تاعك راح يكون ميكست سيتادير اونتر نتايا تحط لابور بيرسونيل تاعك و لونساج، تسمى ميكست نتا و لونساج لي حتفينونسيو لو بروجي تاعكم. لا عاد لو مونطون تاع لو بروجي تاعك يفوت 500 مليون اوتوماتيكمون راح يكون لو بروجي تاعك راح يتفينونسا سيتادير تريونغولار، كاينين 3 اطراف
لي حي تلت اطراف لي حي فينونسيو لو بروجي تاعك، سيتادير نتا تمد ان ابور بيرسونيل و لونساج حتمدلكم تمدلك ان مونطون بلوس لا بنك، تروحو مع اون بنك لي حتفينونسيكم تما لو كري لو فينونسمون تاع لو بروجي تاعك راح يدير. حنا دون سو كا نديرو ان بور ان بروجي كي ديباس با لي 500 مليون، دونك نحطو ميكست. كاينه حاجه تاني، واحد فينا يقولك كي عاد لونساج تمد علاه نحطو اوتو فينانسمون. الاوتو فينانسمون علاه نحطو هنايا اوتو فينانسمون؟ كاينين الناس عندهم صوارد مي حابين يستفادو من المزايا تاع لونساج اللي هي الاعفاء من الضرائب بيتو، دونك يدير انسكريبسيون في لونساج ويدير اوتو فينانسمون، سيتادير هو اللي حيفينونسي لو بروجي تاعو دو ا ا زد، يحط اوتو فينانسمون يكمل الانسكريبسيون تاعو و il va bénéficier من لي زافونتاج تاع لونساج اللي هي الاعفاء من الضرائب اكسيتيرا. دونك حنا نحطو ميكست. اللي يحب بلوس دانفورماسيون على لي مود دو فينانسمون يقولك هنا كليكي ايسي بور كونيتر لي مود دو فينانسمون، يقولك كليكي هنايا باش تعرف انواع التمويل. نجيو هنايا نعمرو لو طابلو هذا، من بعد يديموندينا نعمرو لو طابلو، نكتبو هنا لو كو لي زيكيبمون تاعنا. حنا اون سوبوز كو لو كو تاع لي كاين في لا فاكتور سما سيتادير لو مونطون تي تي سي لي كاين في لا فاكتور تحطهم هنايا. حنا حنسوبوزيو بلي بلي لو بروجي تاعنا راح يسقى 200 مليون، دونك نحطو هنا 200 مليون. سي بون حطينا 200 مليون. نجيو هنايا يقولك ماتيريال غولون اللي هو تو سكي غولون سيتادير طوموبيلات و هاديك. هنا جو بونس كو لونساج مبقاش يمد هادي الطوموبيلات، مبقاش يمدو سيتادير لي فييكول و هاديك، دونك اون فا ديباسي اسيرونس ميتي ريسك، نجعلوها بلي الماتريال تاعنا راح يتسورى ب10 ملاين في العام. حطينا 10 ملاين سي بون. هنا لاسيرونس لا كان حطيتو باغ اكزومبل ولا عاد لاجونس تاعكم تمدلكم ماتيريال غولون سيتادير طوموبيلات و اي حاجه تتحرك، نحطو تاع لي زيكيبمون ستابل هنايا، نحطو تاع لي زيكيبمون غولون هنايا كيما هنايا في لو كا تاعنا لي سوبوزيناه ماعندناش ماتيريال غولون، دونك ماعندناش لاسيرونس. لاميناجمون هذا بور لي جون لي حيديرو اون اكتيفيتي في ان لوكال ولا كان عندو اميناجمون سيتادير يد الحانوت تاعو ولا هذاك يحط لاميناجمون هنايا. و لو فون دو رولمون هذا لو فون دو رولمون اللي تبداو بيه لو بروجي. الا كان باغ اكزومبل عندكم حاجه ديروا بها تحولوها ولا هذا لو فون دو رولمون باغ اكزومبل تشري بيه الماده الاوليه ولا لا ماتيير بروميير. حنا باغ اكزومبل اون فا ميتر ايسي 20 مليون 20 مليون كيما حنايا باغ اكزومبل في لي كا تاعنا فاست فود تروح تشري بيه المواد الاوليه تاعك، تشري بيه الماء الخضره الواحد كيما حنا درنا فاست فود نشريو بيه لو فون دو رولمون باه نبداو لاكتيفيتي تاعنا. كيما هنايا لو توتال تاع لو بروجي تاعنا راهو في 230 اللي هي 200 تاع الماتيريال، 10 تاع لاسيرونس و 20 تاع لو فون دو رولمون لي دومونديناه باه نبداو لاكتيفيتي تاعنا. نتكاو سويو هنا يقولك العنوان توجور لازم يكون فيه بلوس دو 10 كلمات كيما هنا سي بون. نتكاو سويو voulez-vous ajouter un mot هذا بور لي جون اللي عندهمش تحب تزيد معاك شريك ولا. انا جو كونساي با لي جون دو فير دي اسوسيي في لو دوسي دونساج. اللي يحب يدير اسوسيي تاك هنا وي ويعمر يعمر حتى دون لو كا باغ اكزومبل وين زوج حابين يديروا ان بروجي ساشون كو لونساج تمد ان مونطون maximum de 1 milliard de centimes. Ni يحب عنده par exemple un projet qui dépasse 1 milliard de centimes,
يدير ان اسوسيي ويتقاسموا باغ اكزومبل ان بروجي كي كوت 2 مليار يديروا شركة تسمى هو يجبد 1 مليار والاخر 1 مليار ويديروا اسوسياسيون يخدموا اونصومبل. دونك حنا دون نوتر كا ما كانش عندنا لاسيون تكونوا ومن بعد اون فوا تكونوا يعطيك هنا لي زيكيبمون هادو لي زيكيبمون نبداو نعمرو واش كاين في لا فاكتور. لازم تعمر واش كاين في لا فاكتور اون ديتاي تعمرو. باغ اكزومبل هنايا نديرو 1000 هنايا اون فا ميتر ا لابري. باغ اكزومبل هذا مطوق نتا واش دير باه تلقى هنايا لو فورنيسور تاعك فاسيلمون تروح تكتب لو نيف تاعو اللي هو رقم التعريف الضريبي تاعو يخرج لك ديريكتومون. ديزينياسيون دو ليكيبمون باغ اكزومبل حنا درنا ان فاست فود نكتبو باغ اكزومبل فور كونتيتي 1 والبري اونيتار نكتبو ديريكتومون 200 مليون. بيان سور نتوما واش ديرو نتوما تعمروا لا فاكتور تاعكم تلقى فيها لي زارتيكل تعمر بالواحد سيتادير تعمر واحد دير اجوتي وتزيد تعمر تبقى تعمر بلو نيف. بيان سور راني قلتلكم لو فورنيسور تاعكم هذا لازم تلقاوه هنايا بالنيميرو نيف. لا عاد باغ اكزومبل ما كانش هنا لو دوسي تاعكم راه مش هيتقبل باسكو لو فورنيسور لازم يكون اغريي من عند لونساج. فوالا دونك نتوما تحكموا لا فاكتور تاعكم اشاك فوا باغ اكزومبل ديرو لا فاكتور كاين فيها دي زارتيكل تعمروا بالارتيكل اجوتي حتى نخلصوا. دونك كيما هنايا الارتيكل حنا اللي درناه فور 200 مليون حطينا هادي بور اكزومبل. برك اون فوا تعمروا لا فاكتور تاعكم كامله تكاو سويفون لاميناجمون هادي بور لي جون اللي عندهم لاميناجمون كيما قلنا قبيل. كوم حنا ما حطيناش لو فري داميناجمون اللي عنده حانوت حاب يدير يروح عند نيمبورط كال انتربريز يديرلو ان دوفي ويكتب الديسكريبسيون تاعها. باغ اكزومبل حاب يدير معلى باليش انا كومباكتو في الارض يكتب كومباكتو هاو المتر كاري كومبيان كيما هنا يكتب لك لا ديسكريبسيون لو مونطون ديريكتومون. لا حاب يدير باغ اكزومبل فايونس لا حاب يدير فو بلافون جو نسي با ليسونسيال تكتب لا ديسكريبسيون تاعك هنا واش حاب دير تكتب لو مونطون قد يصرا. بيان سور ديرلو لا فاكتور بروفورما تاع لونتربريز لا اللي حيدير لك تجوانيها مع الدوسي من بعد. كيما حنا ما عندناش لاميناجمون في الحانوت دونك نديرو سويفون. هنايا يقول لك لي كونط تاعك ديرو تعاودو كونفيرماسيون تاع لوميل visa algérien gmail.com. gmail.com. voilà تكتبوا المود باس هنايا n'importe quel mot de passe gg2222 نزيدو نعاودو نكونفيرميو هنايا gg2222. هنا يقولك لازم يكون مينيموم فيه 8 شيفر. انا ندير هنا كيف تحطوا المود باس تاعكم جي تحطوا هنا المود باس. هنا تاجوتيو لا فوتو تاعكم. انا جو vais ajouter n'importe quelle photo maintenant. N'importe quelle photo, par exemple. بون حبابنا صحابنا هنايا كيما تشوفوا درنا الكونفيرماسيون تاع لو ميل درنا المود باس ودرنا لا فوتو. بون بيان سور هنا تحطوا لا فوتو تاعكم نتوما. انا جي شوازينا هكا جون فوتو برك ونديرو تيرميني. Les deux mots de passe sont les deux mots de passe même identiques. Donc j'ai
وهنايا فوالا تكا ديرني. هنا يقولك جي ديكلار وي جو ديكلار. بون هنايا نقدروا نقولوا بلي الانسكريبسيون تاعنا خلصت. انسكريبسيون ريوسيت. هنايا نجيو نديرو امبريمي لو فورمولار. نتكا امبريمي لو فورمولار هنايا. هذا بيان سور لو فورمولار هذا تمبريميوه تديوه معاكم، ها هو هنايا. هنايا كاينه اون اوتر ايتاب لازمكم واش ديروا، تروحوا للايميل كيما هنايا بعثولنا لا كونفيرماسيون د لانسكريبسيون. كون ما تكونفيرميوش هنايا ليطاب تاع لو ميل هذا شغل ما درنا والو. دونك لازم تدخلوا للايميل تاعكم اللي انسكريتو به، يبعثولكم ان ايميل هنا يقولك بونجور فلان بن فلان، نو ريميرسيون دو فوتر انسكريبسيون. تكاو كونفيرمي ماتنون، تكاو عليها. هنا يعطيكم اكتيفاسيون ريوسي. دونك راكم طلعتو في لو سيستيم تاع لونساج. دونك تروحو ليهم تمبريميو لو فورمولار هذا بيان سور. لو فورمولار هذا اللي تيليشارجيناه هنايا بيان سور. لو فورمولار هذا يطلع بيان سور. هنا لا فوتو انا جيمي اي فوتو تاع فيزا اسبان. اللي حاب يحكم ان رونديفو تاع فيزا بور لاسبان غراتوي يدخل جيست في لاشين تاعنا، يلقى تو لي انفورماسيون كونسيرنون كيف يحكم ان رونديفو غراتوي. كيما قلت لكم احبابنا صحابنا، تلقاو هنايا لو فورمولير دانسكريبسيون تاعكم، تلقاو لا ليست تاع لي زيكيبمون اللي حطيناها هنايا، كلشي تو لي انفورماسيون هنايا بلو كود بار كلشي. هنا لا ليست تاع لو ماتيريال تاعكم. تمبريميو هذه الوحده لو فورمولير هذا بيان سور. تزيدو تمبريميو هذه باش تبينوا لهم بلي لاكتيفاسيون راكم درتو لاكتيفاسيون. دونك بون لا فيديو هادي جات طويله شويه، مي حبيت نديرها هكا نيكسبليكي لكم اون ديتاي واش كاين في الانسكريبسيون هادي. ما تنساوش تابونيو في لاشين تاعنا توجور، وديروا لايك ولا ديسلايك. ولا حبيتو نحكي لكم على نيمبورط كال سوجي حطوهم لي في لي كومونتير. فوالا متعليكم، تلاقاو على بروشين ان شاء الله، وابونيو في لاشين. كيما قلت لكم حبابنا صحابنا، كش ما عندكم ان سوجي ولا حابين تعرفوا ولا حابين كومون فير لانسكريبسيون، خليو لي مارك في لي كومونتير ان سوجي وانا نحكي ليه ان شاء الله. ميرسي بور لي جون اللي وصلوا لهادي ليطاب في لا فيديو. ابونيو دركا في لاشين تاعنا، ونتلاقاو على بروشين ان شاء الله. تشاو. بون السلام عليكم.